عالمي نور الأليم قد يرى خسورا وحسنا بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله المكر لا إله إلا الله بابنا من كان في بالقرآن خير الغروب بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بابنا يا مدخم هدوى فخاصا من خلق بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بابنا وقد خفاك الخلق الخط والجوز بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بابنا قد كان ذا توسد بالحب جالس ودد بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بابنا ولم يكن بالمفرقين ولم يكن بالأدبين بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بابنا ولم يكن متهما ولم يكن مكذبا بابنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا